السلام عليكم. هلا بيك، هلا بيك، هلا بيك. هم جي. اقول لك هذا كل ما ارجع راح القاه قدامي بالبيت. يعني راح تبدون تتناقرون؟ سوي لنا فضل اذا ما ترجع. تفضلي تفضلي. اهلا بالخطيبه، اهلا. خليك خليك، تعالي تعالي، دخلي، تعالي تعالي حبيبتي، هلا بيك. نور تعرفيها؟ أكيد، هلا. وهذه حياة بنتي الثانية. أهلا حياة. طيبة. وهذا ابني آدم. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا بيك. يلا. ما تبطل سوالفه؟ هذا أخوك؟ اخويا، اي، شنو؟ يلا يلا، لا تسوونا مناقر، امشوا، تعالوا تعالوا المطبخ، تعالوا. تو شواربك. تعالوا، الاكل جاهز. يلا. تفضل. تفضل حياة. حياة. تفضلوا. اقعدي حبيبتي، اقعدي، اقعد ماما. ها شنو هاي؟ شكو؟ كباب قرنابيط. انت تحبه؟ لا مستحيل. لهالدرجة تحبه؟ هذا عشق، هذا رهيب، جربيه وشوفي. بالعافية. اقول لك يمه، هسه انت مسويت لنا كباب قرنابيط، والله شنو ادم يحبه؟ زين احنا شنو ذنبنا؟ بس شلون يعني بي وياكم؟ ايش طلعت هاي؟ ها؟ بس حتى تعرف منو المدلل بهذا البيت. اكلوا اكلوا، هذا اذا يحجون الباكر ما يخلصون حكي. اكلوا. زين، الف عافية.